السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من ما قبل العرض، البودكاست اللي بنتعلم فيه مع بعض ازاي نكتشف شخصياتنا وشخصيات اللي حوالينا. الحلقة دي سبيشيال ومخصوص علشانكم، طبعا اختياركم انتوا مش اختياري انا، وده لان الكومنتات الفترة اللي فاتت كلها كانت رايحة ناحية نمطين. انا وعدتكم ان هعمل حلقة عن نمط واحد ولكن هعمل عن نمطين، وهو اول واحد الاي اس اف بي والنمط التاني اي اس اف بي. الاي اس اف بي وزي ما بنقول عليه هو نجم الحفله، اللي وجوده بينور اي مكان، بيدخل اي مكان بيعمل فيه بهجه. اما الاي اس اف بي فهو الفنان الهادي اللي وجوده اشبه بالوان جميله بتضيف لمسه فنيه لاي لوحه. سريعا كده الفرق بينهم، الاتنين بيشتركوا في 3 حروف. اول حاجه اس فهو شخص بيلاحظ التفاصيل، بي فهو شخص مرن، اف فهو شخص بيتحكم في العاطفه. الفرق الوحيد بينهم ان الاي اس اف بي فهو شخص اجتماعي، الاي اس اف بي شخص انطوائي. نبدا باول نمط وهو الاي اس اف بي، وهو اول صاحب ليك بيهايص في اي مناسبه او فرح. يا صاحبتك اللي صوت ضحكتها بيقلب المكان وبيفرج الناس عليكم. هو صاحبك اللي بيهزر معاك وبيخرجك من المود اللي انت فيه حتى لو كان هو تعبان. مصدر البهجه اللي حواليه، ودايما عايش اللحظه. خلونا نشوف مواقفه. في الشغل هيضحكك بسرعة، بس لو جت فكرة لمعت هيأمن بيها وأول واحد هيقوم ينفذها. في العلاقات رومانسي وعاطفي، بس بيختفي لو حس إن هو ما تقدرش. مع الصحاب طاقة ضحك وخروجات مفاجأة. قوته كاريزما طبيعية، حس فني، مرونة، بيحب يساعد أي حد. نقط ضعفه حساس جدا، بياخد قرارات بمشاعره، ممكن يضيع وقته في لحظات حلوة وينسى نفسه. في الشغل بيكره الروتين، ولو حطيته ورا مكتب ما فيهوش تفاعل مش بعيد كمان شوية تيجي تلاقيه بيفكر يهرب. وعلشان كده هو بيلمع في أي حاجة فيها حركة، تمثيل، تصوير، انفلونسر، أي حاجة فيها مبيعات، سيلز راب، ميديكال راب، هتلاقيه شاطر وبيكسر الدنيا. في العلاقات بيحب بكل مشاعره، بس بيتكسر من الإهمال. كلمة بسيطة تقدر تراضيه. نصيحتي ليك لو انت النمط ده، فكر قبل ما تثق، ما تهربش من الزعل، واجهه. عيش اللحظة بس خطط لبكرة. والنقد مش إهانة، دي فرصة تطور نفسك. وبكده نكون وصلنا لنهاية الجزء الأول من حلقتنا. استنوا الحلقة الجاية هتنزل قريب إن شاء الله عن نمط ال ISFP. إلى اللقاء ودمتم سالمين.